شيء افضل حاجة درتها في اخر هادو 3 سنين اللي هي صاحبت بوي. هذه زعما حاجة مليحة بزاف. انا في اخر 3 سنين، في قبل 3 سنين وقيلا، كان عندي واه 14 عام، 15 عام، كنت حاس، كنت هكا، كان عندي واحد الافكار سيئه بزاف على بوي. كنت نقول بوي ماشي مليح، بوي كان بوي قديم، بوي ما دار والو، فاهمني؟ واغلبيه تاع اللي راهم يتفرجوا دركا باينة بلي عندهم افكار كيما هكا، باللي بويهم اب، يعني اغلب بنسبة كبيرة انت تكون فاني حسب الشعور بلي بويك ماهوش زعما ما يعجبكش، فهمني؟ ماهوش مرشق. من بعد بديت حبه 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 شغل نداصره، ماشي نداصره، شغل حبه حبه وليت نجمع معاه، حبه حبه وليت نبدل عقليتي، وليت نسيي شغل ندي العقلية تاعه، بديت نسيي شغل باش نقدر نكومينيكي معاه وكاع. بديت ندي في العقلية تاعه، ندي في العقلية تاعه، وصلت واحد ال niveau وين تعلمت باللي بوي عنده expérience كبيرة في الحياه، عنده expérience كبيرة في الدنيا، بلي بوي شغل كي ديت العقلية تاعه اختصرت على روحي بزاف تاع السنين، بلي بوي كان اسطورة كي كان صغير، بلي شغل دار انجازات في حياته وكاع، وصل وين انه قدر يدير دار، وين انه قدر شغل يدير دار ويدير l'auto ويجيب اولاد ويربيهم، والحمد لله يطلعوا يعني ملاح، فهمني؟ فعباك كي تخمم فيها، كي تجي par exemple تسقسي روحك تقول بلي انايا شغل دراهم، خدمة مانيش طايق نروح نخدمها باش نجيب منها دراهم. طبعا انا صيد وكان راني naviguer وكاع، OK، بصح كون اغلب بنسبة كبيرة انت ما تكونش واقيلا خدام، ولا كنت خدام معناتها راك ساجي شويه، فاهمني؟ بصح خلينا ندو ال average تاع الاغلبية اللي متفرجوا. c'est que نتايا دور ما عندكش في جيبك، تضلي تطلب عليه دراهم، بلي نتايا ما درت دار، ما تزوجت، مش حاسس est-ce que دير sport ولا لا، ما درت دراري، ما ربيت دراري، ما صرفت عليهم، ما تحملت مسؤوليه، ما درتش حاجة ماكش قادر ديرها، غير شغل ما درتش حاجة تكرهها على جالت المسؤولية تاعك ولا على جال اللي انت راك راجل مسؤول على ديك الدار، فهمني؟ شغل ما تكش تقول باللي بابايا ماشي مليح وبابايا منا وبابايا منا، الا في حالات شاذة، يعني شاذة شاذة، حالات شاذة، فهمني؟ بواتنا تعبوا، تعبوا كي كانوا صغار، تعبوا واجتهدوا وداروا كاع اللي يطيقوا باش يوصلونا وين حنا نقدروا نعيشوا حياة هنيئة كريمة، نقراو فيها، باش فاني يصرفوا علينا وطلعونا رجاله، فهمني؟ مع التالية نعتبرهم كهول، نقعدو نزعقوا عليهم ونقول بابايا ما يعرفش، بابايا كافي، بابايا منا. بغيتنا داروا يعني على حسب الزمن اللي كانوا عايشين فيه، راهم داروا انجاز. كيف حسابك باللي اذا مازال زعما مازال ما زعما ما صحش باباك، ولا مازالك تشوف باباك، زعما مازالك تشوف باباك باللي قديم وكهلو منا ومنا، تكون بعد ان شاء الله كي تكبر وتوصل وين دير دار وداري منا ومنا وتجيب par exemple، يجي ولدك كيما هكا يقول لك شغل يجي هكا ولدك يلعبها روحه زعما ما يرقع عليك، زعما هو يعرف، هو عنده في راسه، وانت ما بلي انت راك قديم وكاع. تما لك تعرف وين تماك تعرف، تماك تتفكر روحك كي كنت صغير شنو كنت تقول باباك، فهمني؟ قلت لكم في البداية باللي افضل حاجة درتها في حياتي c'est que صاحب بابايا. donc انا كي صاحب بابايا قلت لكم باللي ديت expérience، ديت العقلية تاعه، العقلية تاعه عطاني واحد ال expérience في هذه الدنيا، فهمني؟ وهذه ال expérience غادي تختصر عليه بزاف ديال السنين. وتوصلني شغل niveau خير من تاع بابايا. بصح انا دوك كي ما صاحبش بابايا وما نديش عليه expérience، تما لازم نعيش ونعيش نعيش عام من عام باش نوصل لل niveau تاعه، باش عادك نقدر نفوته، راك فاهمني؟ En plus de ça، الا كان باباك par exemple عندك كاش حرفه وانت intéressé بالحرفه، باباك عنده سمعه ولا يكون تاجر ولا entrepreneur ولا عنده شركة ولا، بنسبة كبيره، ماشي بنسبة كبيره، يعني 100% غادي يكون لباباك، الحمد لله، غادي يكون باباك سمعه، غادي يكون عنده سمعه بين الناس. par exemple هذا النجار تاع ال quartier ولا النجار تاع هذيك الولاية ولا هذا التاجر تاع هذه الولاية المختص في هذه الحاجه، هو هذا اللي يجيب سلعه ال gros، هذا اللي يبيع، هذا اللي منك، فاهمني؟ انت شغل كي تتصاحب باباك وداسره وتبدا تتعلم عليه، قادر توصل وين شغل الخدمة اللي خدمها هو، انت شغل توصل لها بكري. هو par exemple وصل على 30 عام ولا 35 عام ولا 50 عام ولا مش حاسين، انت قادر توصل على 20 عام وقادر développer ها وتولي خير منه ودير دراهم عليه، فهمني؟ ايه، خمم في الموضوع، كونك حكيم، كونك عاقل، دير في راسك باللي باباك كي عاش هذه 50 عام، هذه 50 عام ماشي ما تعلم فيها والو، ماشي انت عايش غير 10 سنين ولا طيب تلعبها زعما مارق على باباك ولا تعرف خير من باباك، فهمني؟ باينة بلي باباك غادي يكون عنده يعني خبره كبيره، à part في حالات قليله، يعني في حالات انا زعما نهضر على حالتي، مانيش نهضر زعما على généralement، نهضر على حالتي انا، وممكن تكون الحالة اللي عندي انا عندك تاني. so هذا مكان. اذا تتقيم من هذا الفيديو وستفدت منه، ما تنساش ديرنا like وتشترك في القناة وتفعل في جرس التنبيهات. السلام عليكم. ما تنساش دير تهود انستغرام، تطلع تما شوية شي تصاوير شي ستوريات منك، فاهمني؟